السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا الكرام، مرحبا بكم في حلقة جديدة على قناتكم بيرد بريدن شانيل، ودائما في إطار تربية الطيور. موضوع اليوم إن شاء الله سيكون حول فوائد التوم للطيور كالحسون، الكناري، البادجي وغيرها من الطيور. أغلبنا يعرف ويسمع عن فوائد التوم للإنسان، والبعض لا يعرف عن منافعها للطيور. فالتوم يدخل ضمن المواد العلاجية الوقائية عند الطيور، فهو يعتبر مضاد حيوي طبيعي بعكس المضادات الأخرى ذات التركيبة الكيميائية، والتي لا أنصح بها أي مربي إلا في الحالات الضرورية. لهذا يحبذ دائما أن يكون كل شيء في التعامل مع طائر الكناري طبيعيا من حيث الغذاء والدواء. إذن ما هي فوائد التوم للطيور؟ من بين الفوائد المهمة التي يقدمها التوم للطيور، فهو يعتبر كما قلنا سابقا هو مضاد حيوي كامل وشامل، كما يعتبر أيضا مطهر للمعدة وأيضا لعلاج السموم. ومن فوائده المهمة كذلك أنه طارد للدود ومساعد على الهضم ومشاكله في حالة إذا كان طائرنا يعاني من عسر أو صعوبة في الهضم. وأهم شيء فيه يقضي على أغلب فيروسات التي تصيب الطيور. إضافة إلى هذا هو منشط للذكور في حالة الإنتاج والإخصاب. ولكن ما هي طريقة تقديمه للطيور؟ في هذه الفقرة سنرى الطريقة التي يقدم بها التوم للطيور، وهي برفع جميع المشربيات عن الطيور، وإحضار حبة توم صغيرة أو 2 ووضعها في كيس صغير، وطحنها بشيء خفيف كي تتفتت وتخرج الماء، ثم نضعها في مشربية ونضيف عليها الماء ونجعلها تتخمر ربع ساعة على الأقل، ويكون الطير لم يشرب ل2 حتى يتقبلها، ونضع المشربية الموجودة بها التوم في قفص حتى يشرب الطائر منها، ثم نرجع الماء العادي. ولكن في حالة الإفراط ممكن أن يتحول الداء إلى دواء، ولتجنب الإفراط منه للطيور، الإكثار من التوم يعمل على انتفاخ البطن وفقد شهية الطائر، وعدم الالتزام بالجرعة يحدث تهيج لجدار معدة الطائر. إذن ما هي ولكن بعد كل هذه الفوائد وطريقة التقديم، يلعب التوم دورا مهما أيضا في الاستعمال لصلع الطيور. فكيف نقوم باستعمال هذا الأخير في علاج صلع الطيور؟ الطريقة هي كالآتي: أخذ 2 من التوم، نقوم بطحن حبات التوم ليخرج ماءها، ونقوم بدهن المكان الأصلع والذي يصيب الكناري والحسون بماء التوم 2 في اليوم، صباحا ومساء لمدة 5 أيام للتذكير، لمدة 5 أيام. وسنلاحظ أن ريش الطائر في مكان الصلع بدأ ينبت، ونعيد الكرة مرة أخرى إن لم تكن نتائجه جيدة. ومن المستحسن أن يكون التوم الأحمر بدل من الأبيض، لأن الأحمر له فعالية عالية أكثر من الأبيض. كانت هذه حلقة اليوم حول فوائد إعطاء التوم للطيور وفائدة استعماله في علاج صلع الطيور. إذا أعجبك المقطع لا تنسى الاشتراك معنا وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد. شكرا على حسن المتابعة.